لا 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 لا، وحشتوني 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 وحشتوني. انا ما كنتش متخيله ان اليوتيوب يوحشني كده، ما كنتش متخيله ان ممكن اغيب كل الفتره دي عن اليوتيوب، ما كنتش متخيله ان ممكن يحصل هذا الكم من الحوارات في فتره شهر ونص. فخلونا كده نبتدي الفيديو علشان احنا محتاجين نتكلم شويه مع بعض. اول حاجه صباح الخير او مساء الخير عليكم، انا مروه يحيى، انا ميك اب ارتست مصريه. ولو انت مش مشتركه في القناه وبتشوفيني اول مره، انزلي دوسي على كلمه اشتراك عشان تشتركي في القناه بتاعتي وتتفرجي على الفيديوز. قناتي عن المكياج، بعلمك المكياج وازاي تحطيه وازاي تنقي الالوان وحاجات كتير كده. طيب انا معترفه ان انا غايبه عن اليوتيوب بقالي شهر ونص، بس اللي حصل في الشهر ونص ده هو الاتي. اول حاجه، اختي اتجوزت. اختي اتجوزت وانا كنت اخت العروسه، زائد الميك اب ارتست، زائد الويدنج بلانر، زائد كل حاجه. فانا ما كنتش مشغوله، انا كنت تحت الارض والله العظيم. انا كنت مش شايفه قدامي. الدنيا كانت فظيعه، كان عليا كل حاجه. فانا بعتذر لكم، بس انا اختي كانت بتتجوز، مش اسمها اميره يحيى، هحط لكم اللينك برده بتاعها تحت لو انتوا حابين تروحوا تشوفوها. وعلشان هي خدتني من اليوتيوب، وبسبب طبعا ان احنا كل يوم بننزل، كل يوم بنعيط، كل يوم بنتخانق، كل يوم بيحصل حوارات. فانا فكرت، قلت بدام احنا هنتاخر يبقى انا لازم ارجع لهم بمكياج جامد وحلو، وكمان يبقى فيه مفاجاه عشان اصالحكم. فانا قررت اعمل اللوك ده النهارده علشان افاجئكم، لكن اصالحكم بان انا صورت لكم فيديو اميره ومكياجها يوم فرحها. وهنزل الفيديو ده قريب جدا ان شاء الله. ممكن يكون بعد الفيديو ده ننزل لكم فيديو اميره واوريكم المكياج واوريكم اليوم كان ماشي ازاي، عشان تعيشوا معانا الاجواء اللي كانت موجوده. ودي كانت اول حاجه حصلت. تاني حاجه حصلت ان انا ميك اب ارتست في مصر، وميك اب ارتست في مصر تتلخص في شهر 6 و7 و8 و9 دول اكتر شهور عندنا فيهم شغل، بالاخص شهر 8. شهر 8 قاتل بمعنى الكلمه. فانا النهارده على فكره يوم 1/9، انا بصور الفيديو ده يوم 1/9، وشهر 8 انا والله ما كنت شايفه قدامي. ومع ذلك حاولت ان انا اصور كذا مره، واللي حصل ان الفيديو ما كانش بيكمل بشكل ما. ده هيودينا لنقطه رقم 3 في اللي حصلت. نقطه رقم 3 ان انا صورت فيديوهين او 3، لا هو فيديوهين 2، وكل فيديو كان لازم يحصل فيه مشكله. اول فيديو صورت لوك موف وحطيت صوره على الانستجرام، وبعد كده اكتشفت على الستوري يعني بتاعت الانستجرام، وبعد كده اكتشفت ان الفيديو الجزء اللي انا بشتغل فيه في العين والاي شادو كله مش عايز يشتغل. اللي هو الفيديوز كلها شغاله عادي على الكمبيوتر بتشتغل، ده ادوس اشتغل مفيش، ما بيشتغلش، فالفيديو باظ. تاني فيديو صورته هو اللوك ده يعتبر، كنت مصوره لوك ازرق، وبعد ما صورته كنت مودي حلو، قعدت ارغي معاكم في الفيديو بتاع. جيت اشغله لقيت ان هو من غير صوت خالص، ما فيهوش صوت. يعني انا طالعه عماله اتكلم كده وما فيهوش صوت خالص، الفيديو كله مش جزء وجزء. ف طبعا ما عرفتش انزله، قلت انزله ولا لا. عملت ستوري على الانستجرام، خدت راي الناس، كل الناس بعتوا لي قالوا لي نزليه واعملي فويس اوفر عليه اللي هو التعليق الصوتي. بس انا يعني انا بحب لما حد يتفرج عليا انت كمشاهد تستفاد قدر الامكان من المعلومات، تحس ان في بوند ما بيني وما بينك، يعني في رابط ما بيني وما بينك، تحس ان انت قاعده معايا وانا بعمل الميك اب، شايفه كل الخطوات بوضوح، شايفه كل حاجه بوضوح. فالفيديو ده انا كنت بتكلم وقلت فيه معلومات كتير جدا، وانا مش هفتكر انا قلت ايه وانا بعمل الفويس اوفر. فانا الفكره ضايقتني، فانا قررت ان انا اقعد اعيده تاني، لان في ناس كتير قوي بعتوا لي قالوا لي لا احنا مستنيين السموكي الازرق ده بفارغ الصبر، تصرفي عيديه، نزليه، تشقلبي، نطي، المهم انك تنزليه. فانا قررت احتراما للناس اللي بعتوا لي، وعشان اصالحكم ان انا بقالي كتير مش على اليوتيوب، قررت ان انا اعمله تاني وانزله، ويا رب يكون الصوت دلوقتي طالع، عشان لو مش طالع والله العظيم هنهار، وحياه ربنا هنهار، هيجي لي تمام. اهلا بيكم في القناه، اهلا بيكم في حياتي، اهلا بيكم في الحاجات الكتير اللي بتحصل. المهم
ان اللوك ده اللي احنا هنعمله النهارده. لو انت حابه انك تتفرجي عليه كملي الفيديو، ويلا بينا نبتدي الفيديو. اس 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 الو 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 الو. شغال شغال. انا بحطه على وداني على اساس ان هو يرد عليا. اوكي، هنبتدي بالحواجب. اول حاجه هاخدها هي فرشه انستازيا رقم 12 وجل انستازيا درجه ميديوم براون، ونعمل الحواجب لان انا عندي حاجب وحاجب. يعني بصوا ده ستريت وده طالع فوق خالص، فاحنا عايزين نظبطهم قدر الامكان ان هم يكونوا شبه بعض. يعني مش طالبه ان هم يكونوا توأم، طالبه ان هم بس اتليست يكونوا شبه بعض، مش واحد عامل كده وواحد عامل بس. يلا بينا نبتدي بالعامل بيس. نفس الخطوه هعملها هنا، هي هرجع اعملها هنا عشان نمشي ايه الحاجبين مع بعض. اول حاجه هعمل خط رفيع خالص بنظام الستروكس، اللي هي انت بتاخدي شرط جنب بعض كده بايد خفيفه خالص، تمام؟ مش بتاخدي خط تفضلي ماشيه وتشدي في جلدك، عشان الطريقه دي عمرها ما هتنجح معاكي. وصلنا لحد ال8، نقوم نازلين من عندها عشان نعمل الديل بتاع الحاجب بقيه الجسم. بصوا الحاجب ده مرتفع من تحت من هنا لفوق اكتر من ده مهما ارفعه في نقطة هوصل لها وهقف، هضطر ان انا اقف. فهنا لازم ارسم اللاين تحت شوية، يعني اجيب الحاجب وانزل بيه شوية عشان يتساوى مع الارتفاع بتاع الحاجب ده قدر الامكان. بعد كده اجي هنا بقى ما اطلعش في نفس اتجاه الشعر، يعني ما اطلعش نفس ارتفاع الشعر، لا اجي هنا كده واملى شويه من تحت، وبعد كده اجي انزل بالديل بتاعي. نرجع نكمل هنا، نعمل هنا الجزء اللي فوق للديل، ببني ال8 بتاعتي بحذر وبالراحة. وفي نفس الوقت بعملها بنظام الستروكس اللي احنا متفقين عليه، الشرط. بعد كده اعمل اللاين اللي فوق وهعمله برضو بالستروكس عشان يبان انه طبيعي. هنا بقى بنسرح الحواجب لتحت خالص وتعملي كأن تعملي شعر يعني. بعد كده نيجي هنا نسرح بباقي الجل اللي على الفرشة، مش ما خدتش حاجة جديدة من الجل بالباقي، واسرح لفوق. بعد ما خلصنا الحواجب هنبتدي في ان احنا نظبط بقى بشرتنا، اوكي؟ علشان احنا بشرتنا، انا عندنا بالنسبه لبشرتي الجو ابتدى يتقلب، فابتدى يظهر على بشرتي الاجزاء الحمراء، تمام؟ والاجزاء الحمراء دي بتتحول بعد كده لجفاف، وبشرتي بتتحول في الشتاء من جافه لشديده الجفاف، وانا في الصيف بشرتي مختلطه على فكره. فانا مادام ابتدى يظهر لي الحتت الحمراء هنا وهنا، يبقى ابتدى كده بشرتي تتقلب مع المناخ، فاحنا عايزين نظبطها. فاحنا هنحتاج ان احنا نحط كريم مرطب محترم، طبعا مفيش غيره محترم في حياتي اصلا، هو كلينيك، هتلاقوني بستخدمه في كل فيديو، بس هحطه على الحتت الناشفه بشكل كثيف اكتر. بالنسبه للهالات السوداء، في الكومنتس لاحظت ان في ناس بيحاولوا يقولوا نصيحه بشكل فتي، بمعنى ان في ناس تقول لي حبيبتي بطلي السجاير والكحوليات عشان عندك هالات سوداء، والتانيه تقول لي حبيبتي اهتمي بصحتك كلي خضار. طيب خلوني احكي لكم قصتي ورحلتي مع الهالات السوداء. بصوا يا بنات،
الهالات السوداء ابتدت تظهر عندي من وانا مثلا في 5 ابتدائي اولى اعدادي، حاجه في الرينج ده. ابتدى يظهر عندي السواد او الغمقان شويه اللي حوالين العين وفي الجزء ده، وكمان جفني. يعني الفكره كلها ان هو مش ظاهر بس تحت العين، لا ده جفني كمان من فوق نفس الدرجه بتاعه تحت العين. فانا في الاول ما كنتش واخده بالي، كنت طفله يعني ما كنتش واخده بالي خالص. بعد كده مع مرور الوقت ابتديت اكتشف الموضوع ده فيا، وده كان سبب من اسباب ان انا ابقى مهتمه بالمكياج وابقى مركزه فيه، ان انا عايزه تحت عيني يبقى منور، تحت عيني يتدارى ايه الغمقان ده ايه مش عارفه ايه. المهم كل ما كبرت اكتر كل ما فهمت معلومات عن الموضوع ده، اكتشفت ان دي حاجه اسمها هالات سوداء. واكتشفت ان انا مثلا لما بسهر قوي او لما ما بنامش قوي او لما ببقى مرهقه بتزيد معايا، بس عمرها ما قلت لحد ما وصلنا للجامعه. في الجامعه انا كنت بحط ميك اب بسبب الهالات السوداء بس. فالمهم ابتديت بدل ما اتجه للميك اب اتجه للعلاج. طب هي اصلا ايه سبب ان حاجه زي كده تظهر لي؟ قعدت بقى اعمل السيرش بتاعي، اكتشفت ان الهالات السوداء دي بتظهر بسبب 4 حاجات. اول نقطه ممكن تبقى وراثه عندك، ممكن يبقى اهلك باباكي مامتك عندهم هالات سوداء وهي بتبقى وراثه، يعني بتبقى في الجينات. واول سبب ده انا مش عندي فكنسلته. تاني سبب ممكن يكون عندك انيميا، يعني ما بتاكليش فاكهه كتير، ما بتاكليش خضار كتير. رحت عملت تحليل انيميا، طلع ان انا الانيميا عندي مش موجوده الحمد لله تمام، يعني جسمي سليم. فتاني سبب كنسلناه. تالت سبب قالوا لي ان هو سبب السهر والارهاق، وكل ما تسهري كل ما يزيد الهالات السوداء. ودي كانت يعني بلاحظها ان انا لما بسهر وما نمش الاقي الهالات السوداء زادت. لكن انا لو نمت يعني ايفن حتى انا لو سهرت ونمت وصحيت خلاص انا بلاقيها هي نفس الشكل الطبيعي اللي عندي ده. فانا اشتغلت قبل ما ابقى ميك اب ارتست، اشتغلت مدرسه. فانا كنت بنام مع الاطفال واصحى مع الاطفال، كنت بنام من الساعه 8 9 كده العشاء، اصحى الساعه 6. استمريت 1.5 سنة. السنه ونص ما حصلش اي تغيير في الهالات السوداء، نفس الفكره دي. فتالت سبب اللي هو سهر كنسلناه. رابع سبب اللي هو اللي انت بتشربي، ممكن تكوني بتشربي سجاير، شيشه، كحوليات، الحاجات دي. ورابع سبب ده مش موجود عندي خالص. انا مجرد ما بشم اصلا اي ريحه، مش ريحه السجاير، يعني ريحه السجاير دي مرحله متطوره عندي، مجرد ما بشم اي ريحه انا مناخيري بتتقفل تماما، ما بعرفش اتنفس. انا عندي حساسيه يعني انا اللي عندي الحساسيه، مش الحساسيه اللي عندي، يعني انا اللي زائره عندها. بعد ما خلصت ال4 اسباب وعملت السيرش بتاعي وما استفدتش باي حاجه، ورحت دكاتره وما استفدتش برده باي حاجه خالص، محدش فادني. فين وفين من قريب جدا في دكتور قال لاختي انت عندك حساسيه جيوب انفيه، كانت برده بتسال على الهالات السوداء، قال لها انت عندك حساسيه جيوب انفيه؟ قالت له اه طبعا انا عندي حساسيه بشكل مفرط، يعني انا واختي عندنا حساسيه بشكل مفرط. فقال لها السبب هي الحساسيه، بتعمل لك احتقان في الاجزاء دي، وبتبقى الشعب جوه ملتهبه ومحتقنه جامد، فبتظهر عندك بسبب ان المنطقه دي ما بيوصلهاش اكسجين انف او ما بيوصلهاش دم انف، مش عارفه بصراحه عشان ما افتيش. المهم ان هي بتاثر على الجزء ده وبتاثر على الجزء الداخلي كمان، يعني الجزء ده اللي هو لما بيجي لك صداع تمسكي مناخيرك، او لما مناخيرك مثلا نجي لنا كده كريزه العطس نفضل ماسكين مناخيرنا مش قادرين. فالجزء ده على ما اظن هو بدايه الحوار. فانا ما افهمش قوي في الحاجات دي، يعني انا ما افتيش فيها، بس يعني هو الحمد لله كان دكتور بيفهم، والحمد لله شرحه وتفسيره للحاله هو فعلا اللي بيحصل. انا في ايام قليله في السنه بيبقى ما عنديش حساسيه، بتبقى الجو حلو وصافي فما بيجيليش حساسيه، بصحى كاني ما عنديش هالات سودا خالص، يعني فوق عيني وتحت عيني والمناطق اللي من الجنب دول بيبقوا كويسين جدا. فابتديت اربط كلامه بالنتيجه اللي انا بشوفها، فانا اكتشفت ان السبب هو الحساسيه، جيوب الانفيه. لما كبرت واستوعبت شويه وخرجت من الجامعه ابتديت اتقبل هالاتي، يعني انا ابتديت احب هالاتي، او مش احبها بصراحه، يعني اتقبلها، ان انا انزل من البيت كده، ان انا اقابل جوزي اللي هو كان خطيبي بهالاتي عادي، استوعبه ويستوعب. كنت عايزه اوصل لخطيبي رساله ان حبني بهالاتي، عشان انت مش هتتجوزني انا بس، انت هتتجوزني انا وهالاتي، انت هتتجوز فردين. فكان لازم يشوف الهالات
كان لازم يشوف الهالات قبل ما نتجوز، وابتديت ابقى مرتاحه نفسيا وابقى مرتاحه في وشي وابقى مرتاحه في عينيا، وابتديت ان انا ما احطش ميك اب كل يوم او ما احطش ميك اب بشكل على طول دايم، علشان اولا بشرتي، ثانيا انا كمروه انا ما بحبش ان انا احط ميك اب كل يوم. انتوا ممكن تكونوا بتشوفوني في الفيديو بطلع لكم ربع ساعه تقولوا اوه دي ما بتنزلش من بيتها الا بمكياج، دي بتقعد جوه بيتها بمكياج. انا المكياج هو اقل حاجه في حياتي ممكن استخدمها، بمعنى كلمه. اللي عارفني، عرايسي، متابعيني، اي حد بيشوفني بيقابلني بيشوفني كده، حتى الحواجب ما ببقاش عاملاها بيشوفني، حتى اللانسز ما ببقاش حاطاها بيشوفني عاديه جدا. يعني انا الميك اب بالنسبه لي هو موهبه، وقت الفراغ بتاعي بحب احط فيه، احب ان انا العب بالالوان وارسم. فمن هنا بس انتوا بتشوفوني يعني من الجانب ده، لكن جانب شخصيتي الحقيقيه ما فيش ميك اب خالص. وعشان كده انا عايزه اعالج الموضوع ده، علشان خلينا صراحه، يعني هالات السودا بتدي شكل متعب للعين ومرهق للوش، وبتديكي شكل اكبر من سنك الى حد ما. فانت لما تعالجي حاجه زي كده اكيد شكلك بيبقى احسن، يعني اكيد وحالتك النفسيه تتحسن. فان شاء الله لو لقيت علاج للموضوع ده هعمل لكم فيديو، لو لقيت باذن الله هعمل لكم فيديو. واللي عنده علاج او اللي جرب حاجه عامه في مصر يكتب لي في الكومنتس تحت. لو حد مثلا راح لدكتور كان عنده هالات سودا وعالجها او ظبطها باي شكل من الاشكال يكتب لي كومنت تحت. ودي القصه القصيره الحزينه دي رساله احب اوجهها للناس اللطاف اللي يكتبوا لي انت زي القمر بس يعني السجاير مبهدلك، انت زي القمر بس يعني مش عارفه ايه اللي مبهدلك، الهالات السوداء يعني. فحاسه يا حبيبتي يلا بينا بقى عشان بقى لنا كتير قوي بنرغي. هنحط من نارس، اوكي، هنحط من نارس كونسيلر درجه جينجر اللي هي ميديوم 2. نداري بقى المواضيع اللي احنا حكينا عنها دي. وهاخد من دايموندز لاند بيوتي بلندر صغيره، وهحكي لكم دلوقتي قصه دايموندز لاند. هاخد الاورنج الصغيره دي علشان تساعدني ان انا اوصل للزوايا الضيقه في اول العين اللي انا بعمل فيها دلوقتي كده. دي واصله لي من دايموندز لاند دي براند جديده، ماركه مكياج جديده. الاونر بتاعتها او صاحبه البراند هي بنوته مصريه اسمها بسنت احمد، عملت رموش، فرش، وبيوتي بلندرز. تمام، فدي اول حاجه هنشوفها في فيديو النهارده هي البيوتي بلندرز. انا الفيديو اللي فات اللي ما ظهرش ده اللي كان بايظ استخدمت البينك، والفيديو ده استخدمت الاورنج، والاثنين البلند بتاعهم حلو جدا، انتوا شايفينه اهو. بتوزع الكونسيلر بشكل حلو، مش بتمتص منه كتير علشان الكونسيلر ما يروحش هدر. اوكي، واستخدم فاونديشن ميك اب فوريفر الالترا اتش دي، استخدم درجه 160 اللي هي بتساوي ار 410. طيب ليه اخترت الدرجه دي؟ اخترت الدرجه دي علشان تديني شويه تان، لان لوك النهارده هيبقى محتاج ان احنا نتغمق حاجه بسيطه ونبقى تاند كده شويه. تاني حاجه عايزه احكيها هي الجمال ده. تمام، دي ست فرش اتبعتت لي برده من دايموندز لاند من بسنت احمد. الفرش اهي، وحتى الفرشه اللي انا وزعت بيها الفاونديشن هي فرشه من دايموندز لاند. طيب هنا في تريكه انا عايزه احكي لكم عليها. في بنات لاحظت ان انا بستخدم 2 كونسيلر. ليه؟ هو مش الكونسيلر ده المفروض بعد الفاونديشن ويبقى درجه فاتحه عشان ننور بيها؟ تمام، ركزوا معايا بقى. بصوا يا بنات، الكونسيلر ملوش مهمه واحده، الكونسيلر ليه كذا مهمه. انا كمروه بستخدمه في مهمتين. اول مهمه قبل ما احط اي حاجه على بشرتي من ناحيه الفاونديشن، يعني بعد ما رطبت بشرتي بحط كونسيلر درجه غامقه شويه لو تلاحظوا في كل الفيديوهات. ليه؟ عشان اكنسل الهالات السوداء خالص عندي. بمعنى ان الهالات السوداء بتبقى غامقه عن باقي وشي، فلازم تحطي درجه اغمق من وشك علشان تكنسلي الهالات السوداء، زي اول خطوه انا عملتها. وفي الخطوه دي انا استخدمت نارس جينجر، درجه اسمها جينجر اللي هي ميديوم 2. تمام، الخطوه دي انت لو ما عندكيش هالات سوداء ما تعملهاش،
ملهاش اي لازمه خالص لو انت ما عندكيش هالات سوداء. تمام، لو انت عندك غمقان حوالين العين بتحطيها، وبعد كده تمشي الروتين بتاعك عادي جدا. انت حطيتي فاونديشن اللي هو كريم الاساس، وبعد كده نيجي للخطوه المتعارف عليها او المهمه المتعارف عليها بالنسبه للكونسيلر، ان احنا بنحط كونسيلر درجه فاتحه شويه عشان تنور تحت العين. تمام، فانا في الخطوه دي على طول بستخدم الاي جيرل، بستخدم يا درجه كريمي بيج يا ناتشرال. في اللوك ده انا هستخدم ناتشرال. طيب البنات اللي عندها هالات سوداء وما بتعملش الخطوه الاولانيه، لو انت ما عملتيش الخطوه الاولانيه في الكونسيلر انك تحطي كونسيلر درجه غامقه شويه عشان تكنسلي الهالات السوداء، وحطيتي على طول الفاونديشن وحطيتي الكونسيلر الفاتح على طول، فالهالات السوداء مش هتبقى متكنسله، هتبقى باينه معاكي في المكياج، بس هتبقى باينه لونها ازرق او رمادي او لون بني على حسب درجه غمقان الهالات السوداء اللي عندك. انت لو ما كنسلتيش وعملتي خطوه مخصوصه للهالات السوداء مش هتختفي معاكي. الخطوه دي انك تحطي كونسيلر فاتح مش بتكنسل الهالات السوداء، الخطوه دي يعتبر دورها ان هي بتنور لك تحت العين، اما الخطوه الاولانيه هي دي اللي بتكنسل لك الهالات السوداء. تمام، اوكي، اللهم بلغت. اوكي، هستخدم بقى في اللوز باودر النهارده عشقي الاول والاخير هي هدى بيوتي، وهستخدمها بالبيوتي بلندر برضو من دايموندز لاند، بس البيوتي بلندر دي الكبيره. تمام، عايزه اجربها مع الباودر. نحطه في الباودر لاننا بالشكل ده، وانتي باصه فوق تثبتي. اول مره استخدم بيوتي بلندر وانا بثبت الباودر، وكلموني على النعومه وعلى توزيعة الباودر منها. لا دي تجنن يا بسنت بجد، لا دي تجنن. اوكي، خدت بطرف السبونج حبة باودر وعملتها في نص الانف عشان اعمل كونتور طبيعي بالباودر. يعني انا يعتبر ان انا ثبت تحت عينيا ونص الانف بالباودر الفاتحه، وسبت لون الفاونديشن الطبيعي هنا، فكأني عملت كونتور كريمي وانا ما عملتش كونتور كريمي. دي من ضمن التريكس على فكره. ودلوقتي وقت عشان يطلع معاكي اللوك ازرق قوي لازم تستخدمي بيز تحت الاي شادو، بيز يكون نفس الدرجه او اغمق منها شويه ويبقى محافظ على الاي شادو ويمسكه كويس. انا هستخدم باليت انستازيا، هاخد منها الدرجه الزرقاء واحطها على عيني وادمجه، وده يعتبر الاي شادو بيز بتاعي. الفرشه دي من دايموندز لاند برضو، دي اللي انا هستخدمها في ان انا اخد اللون واحطه على جفني. تاني فرشه هي الفرشه دي، الفرشه دي انا هستخدمها في ان انا ادمج اطراف اللون في الكريس. انا كده حطيته، امسك الفرشه التانية اللي متفقين عليها عشان ادمجه، ادمج اطرافه. بس الفرشه دي مش فرشه دمج، اوكي، بس انا عجبتني في ان انا استخدمها ان انا ادمج اطراف الروج علشان هي كثيفه وصغيره ومش فلافي، مش مفتوحه، مش طالعه منفوخه كده. فده هيساعدني اكتر في ان انا لما اجي ادمج في المكان اللي انا عايزاه. الاي شادو ما يوسعش مني، عشان تجيبيها الموضوع مش سهل خالص يعني. فدي بصراحه حبيتها جدا ان انا لقيتها في الست. بعد كده هناخد باليت ايه، ايوه ردوا معايا كده عشان نتكلم بس مع بعض. ناخد باليت جاكلين هيل. مش محتاجه اتكلم، مش محتاجه اقول ان انا هاخد الباليت دي. شايفين اللون ده؟ هو على الكاميرا طالع ان هو ازرق على موفي شويه، بس هو في الحقيقه ازرق وده هو الموف شويه. فهناخد اللون ده وهاخدها في فرشه برده من دايموندز لاند. الفرش مش مترقمه او عليها اسم، فعشان كده مش عارفه اقول لكم. هي الفرش يعني بتبقى كده مكتوب عليها بس دايموندز لاند، مش مكتوب عليها اي حاجه تانية. هاخد اللون ده وابتدي اثبت البيز بتاعنا.
لو تلاحظوا انا حطيت الباودر وما شلتهاش علشان اللوك ده الوانه قويه، فلو اللون وقع حصل ووقع حبه منه تحت العين هيبوظ لك الدنيا. فانا سبت حبه باودر علشان لو اللون وقع اقوم عامله كده، شايله كده، عامله سوايب ويتشال اللي وقع من الاي شادو الفول اوتس بالباودر، ويبقى اللوك بتاعك نظيف. تمام كده؟ الازرق واضح عندكم؟ بعد كده هبتدي بقى في ان انا اموه الالوان بس من الاغمق للافتح، لان انا ابتديت باغمق حاجه في اللوك. هنا المفروض يتحط بني غامق، وبعد كده يبقى بيج او بني فاتح او اورنج او اصفر، اللون الانتقالي بتاعك. طيب احنا هناخد اللون الغامق، هناخد اللون ده مع ده بفرشه دايموندز لاند الشكل ده، دي فرشه بلند، وابتدي احطه على طرف الازرق. خليكي وانتي بتحطي الاي شادو يا جماعه دقيقه شويه، يعني حطوه في المنطقه بتاعته بس، ما تحطوش بشكل عشوائي رايحه جايه كده، لان هتلاقي عينك قد كده، هتلاقي عينك الاي شادو طالع براها والالوان مش واضحه، والالوان ابتدت تتداخل، ما تبقاش ظاهره لك ان الازرق ازرق والبني بني. بعد كده هاخد فرشه تانية برضو هي بلند، تمام، بس نظيفه، يعني هي نظيفه والله، كان فيها لون وانا مسحته وخلصناها، بس هي نظيفه. ليه؟ عشان اموه اللون ده. لما تيجي تموهي اللون ادمجيه بفرشه نظيفه. بعد كده هاخد اللون ده حاجه بسيطه منه احطه في وسط العين عشان بس يديني اناره. بصوا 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 بصوا، شايفين؟ بلمسه خفيفه خالص. تقلبي الفرشه تدمجي اطراف اللون اللي انت حطيتيه عشان يبقى مموه مع باقي العين، ما يبقاش لوحده كده في نص العين. بعد كده بقى في تحت العين هنيجي نمسك الفرشه اللي احنا عملنا بيها الروج من فوق وهمررها. انا ما خدتش فيها روج زياده، همررها بس كده تحت العين. وهاخد قلم من كاركتر، هو ده لونه ازرق، واحطه في الووتر لاين من تحت. بعد ما حطيت الازرق تحت العين هاخد الفرشه البنسل دي برضو من دايموندز لاند، وهاخد نفس اللون الازرق بتاعنا اهو وامرره تحت خط الرموش. بعد كده بنفس البنسل بروش اللي انا استخدمتها هاخد الدرجه البني بتاعتي تاني وامررها تحت الازرق. هاخد الدرجه دي واحطها في وسط العين من تحت عشان تدي نفس الضي شويه اللي من فوق. شايفين كميه الفول اوتس؟ هاخد الفرشه الكبيره قوي دي من دايموندز لاند برضو، واقوم مطيره الباودر ومطيره الفول اوتس بتاعت الاي شادو. هنروح نعمل العين دي زي العين دي بالظبط وهرجع لكم. خلصنا العين التانية ودلوقتي بقى وقت رموش. هستخدم الرموش دي برضو من دايموندز لاند، و اسمها على اسمي، بس مش عشان اسمها على اسمي، انا هستخدمها، هي فعلا احلى رموش دلوقتي هتبقى على اللوك ده. اوكي، حطينا رموش وزي ما احنا متعودين لازم اسيب عيني تتنفس شويه. هروح للوجه، هستخدم هولا برونزر بالبروش بتاعته، وطبعا هنرفع الوجه شويه عشان الوجه قلبز. شكلها مؤامرة، عشق السمرة ولا عشق الغيرة، تلات بنات ندمون فتفيدون فتافيت وفتنون. وهاخد الفرشة دي من دايموندز لاند شكلها كده ونعمل بيها كونتور الأنف. هبتدي من بداية تحت الحاجب من عند الاي شادو وانزل بيه. وابتدي ادمجه. هاخد روج من ميلاني رقم 1، وهاخد برش بتاعة البلش من دايموندز لاند. اوكي يلا بينا. اوكي
تعالوا بقى نعمل الشفايف. طيب مفاجأة ان المكياج اذواق. المكياج اذواق يا جماعه. ممكن لوك زي ده ناس تحب تحط نود، ناس تحب تحط بني، ناس تحب تحط نبيتي. المكياج انواع. المكياج بيختلف من بلد لبلد، بيختلف من شخص لشخص، بيختلف من مناسبه لمناسبه، بيختلف من زمن لزمن. فالمكياج يا بنات فن. اختياري الالوان براحتك اللي انت حابه. عايزه تعملي اللوك ده بس حابه تحطي حاجه مختلفه في الروج، اوكي. انا حابه احط لون غامق شويه عشان يبقى ماتشنج شويه مع العين. هاخد برده باليت انستازيا اللي احنا استخدمنا الازرق منها للعين. هنحدد الشفايف بالدرجه البني دي. وخلصنا الروج. هنروح دلوقتي نحط الهايلايتر. هستخدم هايلايتر ماريلو، وهستخدم الفان بروش من دايموندز لاند برضو. والهايلايتر كان اخر خطوة معانا. ايه رأيكم؟ ايه رايكم في اللوك؟ وقولوا لي لو عجبكم. اكتبوا لي في الكومنتس تحت انه عجبكم. لو حابين تشوفوا لوك تاني بالوان مختلفه قولوا لي. انا عامله اللوك الزيتي على الشانل. لو انتوا حابين اللوك الاخضر الزيتي الالوان دي روحي اتفرجي عليه. ولو حابين النوعيه دي من الفيديوهات اللي هو ان احنا نعمل فيديوز لكل لون ونعمل بيه اي شادو ونعمل بيه لوك يليق عليكي، لو انت حابه الالوان دي اكتبوا لي برده في الكومنتس تحت. وتشتركي في القناه وتعملي لي لايك على الفيديو. تشتركي في القناه طبعا عشان لما انزل اي فيديو يجيلك، وتفعلي الجرس عشان لما انزل اي فيديو يجيلك بقى نوتيفيكيشن. وما تنسيش تتابعيني على الانستجرام. هحط اللينك بتاع الانستجرام تحت في صندوق الوصف. لو انت حابه ان انت تتابعيني عليه وتشوفي الستوري روحي اعملي فولو. واسيبكم دلوقتي بقى مع